كلنا شفنا الفيديو ديال الام والفرحه ديالها ملي دخلت ولدها الملعب. وليدي، دبرنا فريقه ودخلنا. ريان فرحان فرحان، دبرت عليك ولدي، هانتوما. الله يسمح لنا من الوالدين ومن داكشي اللي كيديروا على ودنا. المهم، اللي نقدر نقول لكم هو انني تقاتلت باش نتواصل معاها ونفرحها هي ووليدها بزز باش لقيت النمرة ديال لاله حياة. غادي تفرح، باينة غادي تفرح، خصوصا هي غادي تبغي ولدها يفرح اكثر. كيصوني. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايرة لاله حياة؟ بخير؟ لاباس، ربي يخليك، الله يكبر بك. شكون معايا؟ المهم، انا شفت الفيديو ديالك اللي درتي انت والوليد ديالك. قلت في هذا الماتش الجاي اللي غيكون المغرب والكاميرون الله يحفظك. غادي تجي انت والولد ديالك ان شاء الله وغادي تتفرجوا في الماتش. الله يكبر بك. وغادي تباتوا في الرباط، كاينين كادوات ليك وليه. الله يحفظك، شكرا لك. ديك النهار قلبتي لي على ال ticket باش تفرحيه. هاد المرة حنا غنفرحوكم بجوج. الله يكبر بك، شكرا. مشكلة وحده اللي كانت هو انني تواصلت مع السيدة معطل. راكم عارفين المشاكل ديال ال ticket اللي ما كتلقاهمش في هاد كاس افريقيا، داكشي علاش بقيت تنقلب على ال ticket هو الاول، وهذا الشيء اللي خلاني تعطلت. نهار الجمعه، ولكن راه الاخوات راه شافوا ليا ال ticket، مازال ما عطاونيش ال ticket، ولكن راه داروا معايا بين غادي يديوني للرباط وحسب باش يعطوني ال ticket باش ندخل. الحاجة اللي ما كتكونش في اليد راه ما كنتيقهاش، باش ما نكذبش عليك، الصراحة هي هذه. حيت انا كنقول لك كل شيء على حسابي من الاول حتى الماتش، تتباتوا وتترجعوا. ان شاء الله يكون خير. المهم، اخر مرة تواصلت معاها باش نعرف شنو دارت، حيت خفت لما يبقى يجاوبها حتى شي واحد، واكدات لي بلي الحمد لله توفر لها كل شيء وغادي تجي هي ولدها باش يحضروا في الملعب. يسمح لي يا ولدي، الله يرضي عليك، الله يجازيكم بخير ويعطيكم من فضله. اعتذر منك بزاف على المرضي، والله يجعل ربي يوقف معاك والله ييسر لك امورك يا ربي يا حنين يا كريم، ويحفظك لشبابك يا ربي. من الخير، المهم عندي ماشي هو انني انا نجيبها ولا شكون غيجيبها، المهم انها غادي تقدر تجي وتفرح معانا في ال terrain. هادشي اللي كان. الله يخلي لكم والديكم والله يطول في عمرهم، واللي توفاو ليه الله يرحمهم. حافظوا عليهم وعرفوا بقيمتهم. هادشي اللي كان، تهلاو.